السلام عليكم ورحمة الله. إذا في هذا الفيديو هذا غادي نديرو التمرين 5 صفحة 166 من الكتاب المدرسي Maximaths بالنسبة للتلاميذ ديال المستوى الأولى إعدادي. Donc هنايا construire un carré ABCD tel que AD كتساوي 5.2 سنتيمتر. أنشي مربعا ABCD. دائما في هاد الأشكال هادو كنرسمو هو الأول واحد الشكل تقريبي اللي هو عندنا مربع سميتو ABCD. Donc ABCD، في التسمية دائما كنمشي في نفس الاتجاه ك ABCD اولا العكس، ما كنديرش ABCD. Donc هنا شنو المعطى الاخر اللي عندنا؟ AD كتساوي 5.2 سنتيمتر. Donc هنايا هاد الضلع هذا فيه 5.2. Donc هنايا عرفنا منين غادي نبداو. غناخد المسطرة وغندير 5.2 في واحد الضلع، 5.2. Donc وغنرسم واحد الضلع آخر في زاوية قائمة. ناخد البركار، ناخد نفس القياس اللي عندنا في هذا اللي هو 5.2. كنعرف بلي أن الأضلاع ديال المربع متقايسين، donc غناخد هاد القياس هذا، غناخد نفس القياس اللي من هاد الجهة وغنجي لهنا، غنجي لهاد النقطة هادي غناخد فيها نفس القياس، وغنجي لهاد النقطة هادي غناخد فيها نفس القياس. Donc هو بالنسبة قلنا هذه هي AD وهنايا B وهنايا C، وغنصل هاد النقط هادو، هاد النقطة هادي بهاد النقطة ونصلها مع هاد النقطة. هكا كنكونو رسمنا هاد المربع اللي الضلع ديالو هو 5.2 سنتيمتر. موعدنا في الفيديو المقبل في التمرين 6.